Bonsoir les filles, salam, Inch'Allah تكونوا bien. اليوم جبت لكم واحد la vidéo très importante. C'est un sujet très important في الحياة تاعنا. C'est كما راكم تشوفوا في التيتر نحكي على la confiance en soi. ثقة في النفس. كيفاش نزيدوا في الثقة في النفس تاعنا ولا كيفاش نحلوا المشكل تاع le manque de confiance en soi. هاد لو بروبليم كاين عند بزاف غاشي مي بدي دوغري ماشي كيف وكل ما زاد الدوغري تاع هاد لو بروبليم كل ما بلوكانا في الحياة تاعنا ما يخليناش نافونسيو ما يخلينا هكا طول طون ستريسي طول طون مقلقين طول طون مستغنين في البلاصه تاعنا اون افونس با دونك كيفاش تعرف بلي عندك هاد لو بروبليم لا بلوبار تاع لي جون اللي عندهم هاد لو بروبليم على بالهم ils sont conscients qu'عندهم هاد لو سوسي mais si t'es pas conscient ou là tu sais pas trop عندك deux symptômes de base le symptôme numéro 1 c'est que عندك des rêves وحاب دير حوايج et tout mais عندك واحد la voix intérieure اللي تقولك tout le temps mais non tu peux pas tu arriveras jamais non t'es nul نتايا تقدر تجيب الباك نتايا تقدر تخدم هذيك الخدمه نتايا تقدري تتزوجي مع هذاك نتايا تقدري تربي دراري بيان امبوسيبل دونك فوالا هاد لا سensation تاع انك نول انكابابل وعندك دي غيف حاب ديرهم حوايج حاب ديرهم تحس روحك انكابابل alors que في الصحة كابابل par exemple un exemple tout simple واحد حيجوز الباك يقول لك انا جامي راح نجيب الباك ولا جبتو ماكسيموم حنجيبو ب10 جامي حندير لا سبيسياليتي راني حابه باسكو جو سوي نول جو سوي با انتيليجون شوف الناس كيفاش يعرفوا يقراو انا حياتي كاع ما نجيب ماكسيموم 10 11 اتسيتيرا اتسيتيرا الوغ سي با فري دونك هذا السيمبتوم نيميرو 1 السيمبتوم نيميرو 2 سي كو تو تسون اسوأ من الناس كاع لو بيغ في الغاشي كاع تحس بلي الناس كاع خير منك وين تقعد في جماعه تحس بلي الناس كاع بيان وانتايا شغل لو بيغ فيهم كاع le moins intelligent le moins beau le moins riche le moins voilà كلش تحس بلي الناس كاع شابين الناس كاع عندهم دراهم يعرفوا يحضروا يعرفوا يلبسوا عندهم خدمه بيان عندهم افينير بيان عندهم ان في دو كوبل مانيفيك اتسيتيرا اتسيتيرا وانتايا اسوء واحد فيهم وتجيك هاد لا سونساسيون ان بو بارتو وين تقعد في وسط الغاشي في الخدمه في الدار مع لي زامي تو الا عندك هاد لو دو سيمبتوم تاع ان سيريو بروبليم ومعناتها لازم تحلي هاد المشكل باش تخرجي من هذيك الحاله اللي راكي فيها وتافونسي في حياتك وتنحالك القلق وتنحالك ستريس باسكو ريان كو لا سensation هذه تاع تحس الناس كامل خير منك تخليك ماشي اليس في حياتك حتى لا فان دونك فوالا هاد لا فيديو كما قلت لكم فيها quelques astuces دونك فوالا نروحو ديريكتومون نشوفوا لا فيديو درك حكينا على لو بروبليم على كيفاش تعرف بلي عندك بروبليم اي تو j'ai une bonne nouvelle c'est que هاد البروبليم عنده دي سوليوشن ويتعالج 100% تقدري تولي عندك ثقة في روحك 100% فوالا مي il suffit تكون عندك لا فولونتي تكوني حابة تبدلي ديجا من قلبك كرهتي من هذيك تاع انا ما نقدرش وانا وشوف فلان خير مني وفلان خير مني تكوني حابة تبدلي حياتك وتكوني موتيفي وما تفشليش باسكو تغيير واعر لي بروميي طون تفوتي تكملي هذاك شهرين وانتي ديري في الحوايج اللي حنقول لك عليهم سي بون حتى تولي لك حاجه سهله donc voilà et sinon je veux bien insister sur le fait que je suis pas spécialiste je suis pas spécialiste dans le domaine ni développement personnel ni autre donc les conseils حمدهم لكم c'est des conseils من l'expérience تاعي personnelle حوايج جربتهم ولا حوايج je connais des gens جربوهم وخرجوا عليهم ونجحوا معاهم ولا des trucs قريت عليهم في des livres ولا سمعت des coachs يحكيوا عليهم et j'étais convaincue بلي ça va marcher donc voilà اول حاجه حنهضر عليها كما راكم تشوفوا c'est prendre soin de son apparence كي نحكي على son apparence j'insiste sur le fait que ما نيش نحكي على le physique genre
ni في كبير ni في صغير، انا طويل انا قصير انا فوالا. مانيش نحكي كاع على هذا الشيء، كاع خلقنا ربي on est tous parfaits. C'est juste que on sait pas mettre en valeur des fois, c'est tout. Mais sinon نهضرها ماشي هضره برك، جو سوي تري كونفينكو بلي on est toutes parfaites. حنا كاع شابات، خلقنا كاع ربي شابات وكل وحده ولا بوتي تاعها. rien que voir les stars, elles sont toutes différentes, les actrices les chanteuses et tout. كل وحده ولا بوتي تاعها، وحده سمراء وحده بيضاء وحده برونيت، كل وحده ولا بوتي تاعها. دونك جي سور لو فيت كو مانيش نحكي على هذا الفيزيك، راني نحكي على اوت شوز. حنحكي على دو بوين امبورطون، راح نحكي على لا بروبرتي تاعنا، راح نحكي على اللبسه تاعنا. لا بروبرتي حبينا ولا كرهنا، حبينا ولا كرهنا حاجه لازمه. ويا دي جون يقولوا راكي تحكي في هذا السوجي كيفاش ما بقاوش دو جون دوكا ما يدوشوش ما يديروش ما يعملوش. نو يونا مانيش نقول بلي، اني نقول بلي peut-être des fois c'est des mauvaises habitudes يقعدوا في العبد، ils se rendent pas compte. خطرات c'est la négligence، خطرات ils s'en foutent etc. مي حابه نقول لهاد الناس ماشي عيب، مي لازم نكوريجيو هاد لو ديفو. دونك ندوشو tous les jours. si on n'a pas les moyens، حاجوني عباد تاني تيقولوا لي كيفاش هذا ماناش لي مويان. اي بان وي، يا دي جون ما عندهمش شوفبان في الدار، يا دي جون ما عندهمش معبيش، ما عندهمش الماء tous les jours etc. دونك نغسلو رواحتنا، لا بغا ما ندوشوش tous les jours، نغسلو رواحتنا. شعرنا نضيف، شعرنا دايرين لو بروشينغ طول الوقت، سناننا نضاف، لا بو تاعنا نضيفه، دي ماكي tous les jours، même des produits faits maison. On fait des gommages 2 fois par semaine ou 1 fois par semaine، معناش les moyens. des produits من الدار تاع الكوزينه عندنا tous les jours في الدار، نوتيليزيو نديرو بهم دي gommages، نديرو بهم دي ماسك etc. ضفارنا مقصوصين مسقمين. on met du vernis، إلا عنا لو مويان vernis semi permanent pourquoi pas. إلا معناش لو مويان vernis normal مي نحوه tous les jours، نعاودو نحطوه tous les jours باش ما يقعدش مقشر et tout. ما عندناش لي مويان ما نديروش فغني. ليسونسيال ضفارنا نقايه ومقصوصين بيان. ليبيلاسيون فوالا، ديودورون اي تو. نخرجوا من الدار نيكال، حبينا ولا كرهنا. سا انفلونس خزرت الناس لينا، وسا انفلونس خزرتنا لروحنا. هاد الشيء ما تحس لهاش، مي انديريكتومون تاثر فيك هاد الحاجه. فوالا دوزيام بوين اللي حنهضر فيه، حنحكي على الهندام تاعنا. نلبسو، مانيش نقول لبسي لي مارك ولا شري لبسه غاليه ولا شانيل ولا زارا ولا كل واحد لي مويان تاعو. سي فري لي مويان يعاونوا بزاف، كاين دي جون عندهم لي مويان وما يوتيليزيوهمش كوريكتومون. دونك شاني حابه نقول باللو مينيموم تاع لو مينيموم تقدر تكون عندك مظهر لائق كوريكت و بروبر ومسقم وكلاس او توندونس. فوالا. الا ما عنديش لي مويان نبدا نشري لي بازيك، ما نروحش نشري اون بيس توندونس لي ابري 2 موا تولي ديمودي واللي ما نقدرش نلبسها مع كلش. واو نبدا بلي بازيك. بلي بازيك نقدر نكون كلاس بلي زاكسيسوار، نزيد لها ستاك توندونس، نزيد لها ايتترا. ان توكا نتايا حندير لكم اون فيديو ريان كو بور سا، كيفاش نقدر نكون توندونس اي كلاس فريمون هكا على مود بارخص الاسعار، بدي بازيك تترك ماشي غاليين كاع، ونقدر نكون او توب جو توب. دونك نقول لكم المظهر تاعكم راهو ياثر في نفسيه تاعكم. نهار تخرجي بيان وعاد لا ياثر في النفسيه تاعك، نهار تخرجي ماشي بيان ماشي عاد لا ياثر في النفسيه تاعك، وهذا ياثر في لا كونفيونس تاعك. كي تهضري مع الناس يبان فيك بلي حاسه بالنقص، باسكو سوا مع بيش انايا شعري ماهوش مسقم، شعري ماهوش بروبر، ولا اني لابسه سروال مقطع ولا etc. دونك حبينا ولا كرهنا هاد الحاجه امبورطونت نبداو بها البنات. سي اور دو كيستيون نيجليجيو هاد لو بوين. كيما قلت لكم اقل التكاليف اللي عندنا نغارديو روحنا بروبر نيكيل، مظهر كوريكت. الماكياج ما عنديش باش نشري ماكياج غالي وكامل. بون ما ليفر ان روج على ليفر تو سامبل. انا ما نماكياش وكيما تماكياج سي با غراف. كريم هيدراتونت مخليش وجهي فيه لي تاش، وندير بون مع ليفر ماسكارا ونخرج نكون كوريكت، يكون شعري مسقم ولا حجابي مسقم بروبر.
نقي محدد. دونك فوالا انا نسيتي على لو فيت راني مانيش نحكي على الدراهم، مانيش نحكي بودجي كبير، ندير لو تري في الخزانه تاعي اللي ما يصلحش نحطو دكوتي. نصدقوا كاين ناس يحتاجوه، كاين ناس مساكن يباتوا برا ايتو، ونخلي نقردي غير واش يصلح ونشري الاساسيات اللي خصوني. فوالا وحندير لكم فيديو على لي بازيك وعلى كيفاش نكون طوندونسي كلاس بلي بازيك وباسعار الارخص، صدقوني البنات. دونك فوالا المظهر تاعنا حبينا ولا كرهنا يأثر في نظرة الناس لينا، يأثر في نظرتنا لرواحنا، et du coup يأثر في la confiance تاعنا في رواحنا. Voilà. Bon, le deuxième point, هدرت بزاف في لو بوين بريسيدون، راح نسيي ما نهدرش بزاف باش ما تكرهوش من لا فيديو. Donc le deuxième point, c'est que لازم نكونوا positif. Être positif, ça veut dire quoi? Ça veut dire ما تقعديش تكاسي في روحك، انا ما نقدرش وانا ما نصلحش وانا هكا وانا جو ستوبيد وانا جو بيت. شوف افورس تهدر روحك هاد الهدرات اكيد ما تفيقيش، مي تهدريهم انكونسيامون. باغ اكزومبل جو سي با موا تقوليهم روحك فريمون انكونسيامون، كيما ليكزامبل اللي حكيت عليهم من قبل تاع الباك. انكونسيامون tu vas dire non je suis stupide, non je suis pas intelligente. المخ تاعك يقتنع بلي t'es pas intelligente و jamais t'avancer parce que t'es négatif، باسكو زرعتي في مخك واحد لي زيدي نوار. لازم تبدلي هاد الطبايع tu peux faire des séances d'affirmation positive. Ça veut dire quoi? نوضي الصباح خيري un bon moment. Le meilleur moment à mon avis c'est la matinée. نوضي الصباح نوضي واحد لينيرجي هكا بوزيتيف، وقولي حوايج ملاح لروحك. قولي انا جو سوي بيل، قولي moi je suis intelligente, mais فلان واش زاد عليا je peux être comme lui. مي فوالا هذاك اللي لقى خدمه مليحه فاش خير مني جو بو. هذاك اللي ولا ديريكتور، علاش ولا ديريكتور؟ انا جو بو. هذيك اللي تزوجت مع ان ميك انتيليجون بو يحبها وتحبو فاش خير مني انا تاني جو بو. نوضي بهذوك لي زافيرماسيون بوزيتيف صباح واقتنعي بها، ماشي تهدري برك. وباش تقتنعي بهم يلفو فار كوا، يلفو قولي الحوايج اللي ملاح فيك. فين بتيت ليست كاع عندنا حوايج ملاح وحوايج ماشي ملاح. ديري بتيت ليست قولي فيها كاع الحوايج الملاح اللي فيك. اشاك فوا تنوضي الصباح، اشاك فوا تفشلي شويه تقولي نو شي انكابابل، جبدي هذيك لا ليست وقولي انا فيها هاك وهاك وهاك. في نوتر ليست تاع الحوايج اللي درتيهم، الانجازات اللي درتيهم في حياتك. باغ اكزومبل انايا نجحت في البيام جبت موين مليحه، ولا انا نجحت في الباك، ولا انا شوي انتيليجنت، ولا انا عاونت اختي ولا عاونت خويا في تيل سيتوياسيون ما كانش قادر يديرها انا قدرت نديرها. انا وقفت مع يما كي كانت مريضه، ما عندي صبر وعندي الكوراج. انا جو سي با تفكري حوايج صراولك في حياتك. انايا باغ اكزومبل قدرت زعما جو ديفورسي ونجحت وخرجت من هذاك لا ديفورس فورت ولقيت خدمه، ولا انا ربيت ولادي وحدي، ولا انا تشوفوا، ولا انا شوف ديجا غير لو فات راني نخدم برا ونخدم في الدار وعندي بزاف شغل جاريف جيري تو سا، راني فورت اللي قدرت ندير هذا كاع. نقدر ندير دي شوز واحد اخرين حابه نديرهم في حياتي. دونك فوالا في لا ليست تاع الحوايج اللي تشوف فيهم دي زاتو عندك، تاع حوايج بوزيتيف فيك، حوايج ملاح فيك، وديري اون ليست واحده اخرى تاع الانجازات اللي درتيها في حياتك. tu vas t'inspirer، حيمدوا الكونفيونس في روحك، وكيما قدرتي هادو تقدري ديري واحد اخرين. دونك فوالا هاد لي دو شوز حيعاونوك باش تكوني بوزيتيف، باش تنحي لي زيدي نيجاتيف من راسك، تنحي لي زيدي نوار، باسكو ça te bloque énormément هادوك لي زيدي نوار. راهو لو سيرفو تاعنا كيما البيبي صغير، لو سيرفو تاعنا كيما البيبي صغير، كيما توالفيه، كيما تربيه، كيما تعاوديلو الهضره، كيما هو يكبر هكذاك. دونك لو سيرفو سي باغي et c'est jamais trop tard. سي جامي ترو تار. تقدري تعاودي تربي لو سيرفو تاعك من جديد، تزرعي فيه كو دي زيدي بوزيتيف، تخليه
تخليه يتبدل. فوالا لو سيرفو تاعك تبدل حياتك croyez-moi. Le point هذا يشبه شوية في le point le fait. Donc le point là, ça veut dire quoi? Prendre conscience de ses compétences. Ça veut dire quoi? Ça veut dire لازم تعرفي قيمة روحك، تعرفي لي كومبيتونس، الحوايج اللي ملاح فيك اللي تعرفي ديروهم اللي يميزوك على الناس، باش تنحالك شويه هذاك الكومبلكس. باسكو قلنا من قبل ديما تحس روحك نول قدام الناس، تحس الناس خير منك، الناس يعرفوا يديروا كلش وانت ما تعرف دير والو ويتو. لازم تخرج من روحك الحوايج هذوك الملاح، تعرفهم وشنو، تعرف انا علاش واش عندي حوايج ملاح، واش نعرف ندير خير من الناس، ولا واش نعرف ندير كيما الناس، ولا باش دير شويه تاع ليكيليبر، تنحيلك هذيك الاحساس بالنقص قدام الغاشي. ما تقوليش ما كانش وما تقوليش ما عنديش، امبوسيبل. حوسي تلقاي. الا عيتي تحوسي وما لقيتيش، سقسي لونطوراج انتيم تاعك، سقسي اختك، سقسي ماماك، سقسي طون ماري، سقسي اون امي انتيم، سقسي لونطوراج تاعك. Par exemple, tu demandes à ton mari, mais pourquoi tu m'aimes? كل واحد حتكون عنده des réponses différentes, parce que كل واحد واش يحب فيك، كل واحد واش يشوف فيك، كل واحد le côté اللي شافه فيك. Par exemple, ton mari, il va te dire, moi je t'aime bien parce que tu cuisines bien, par exemple. Bon, c'est un exemple banal, mais je dis ça. Mais la cuisine, c'est une compétence importante. تقدري تثبتي وجودك بها très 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 bien. قلت exemple banal par rapport à l'amour. علاش تحبني؟ نحبك باسكو طيبي بيان. C'est pour ça que j'ai dit un exemple banal. تروحي صاحبتك par exemple، علاش تحبيني؟ ولا مش علاش تحبيني، enfin c'est pas ça la question, je me suis trompée. تقولي لها وشنو اللي واش تشوفي فيها حوايج ملاح، واش عندي compétence tout simplement، واش عندي compétence. تقولك تيا par exemple تعرفي تلبسي، ولا عندك الجو، ولا تبعي بزاف لا مود et j'aime bien et tout. ولا تقول نحب لا ساجيس نتاعك، كي يكون عندي بروبليم كي يجي نحكي لك تي تري ساج tu me conseilles super bien. ولا نحب تبلاك، ولا نحبك باسكو tu mets l'ambiance. فوالا كل واحد من الناس هادو اللي حتسقسيهم حيعطيك حوايج ديفيرونت، باسكو كل واحد وكيفاش يشوفك، وكل واحد ولا ريلاسيون تاعو معاك. دونك تلمي كاع هاد لي بوين بوزيتيف، مادام قالها لك واحد اخر، moi je suis sûre que c'est vrai. وتسقسي une personne de confiance، ما تسقسيش واحد عرفتيه البارح ولا عبايش une personne اللي لا ريلاسيون تاعك معاه très superficielle. par exemple وحده تقراي معاها تلاقايا une fois par semaine، صباح الخير صباح الخير، tu demandes pas une personne pareille، tu demandes à une personne vraiment proche ليك. دونك هذا حيعاونك كيما قلت لكم باش تكيليبري شويه هذاك احساس بالنقص مع الغاشي، وتحسي بلي كيما الناس عندهم حوايج ملاح فيهم، كيما انت عندك حوايج مليحه فيهم. voilà. donc voilà, ça peut être la cuisine, ça peut être la mode, ça peut être le sport, ça peut être la patience, ça peut être la sagesse, ça peut être les langues, ça peut être l'intelligence, ça peut être beaucoup de choses. donc voilà. عارفي الحوايج اللي راكي مليحه فيهم، كملي فيهم، طوريهم، واقتنعي بلي راكي مليحه في هاد لي شوز، ça va beaucoup t'aider. دونك هاد لو بوين البنات يسحق شويه بلوس تاع الخدمه على لي بوين الاخرين. هنايا وين يسحقوا لا موتيفاسيون تاع الصح. دونك faire le bilan de ces difficultés et travailler dessus. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que il a un manque de confiance en moi. Il y a deux raisons. Il y a deux causes plutôt. Soit كي كنت صغير، ولا à un moment donné il y a des gens اللي دخلوا لي في راسي هاد لي تي موش تي ستوبيد تي نول تي دخلت في مخي، ولا عندي بروبليم وليت نحس هاد لا سونساسيون. مي لا بلوبار دي كا c'est des vrais problèmes. C'est que je suis incompétente في tel ou tel domaine. راح نعطيكم un exemple. مثلا انت في الخدمه تاعك tellement t'es incompétente que كي يجبدوا على الخدمه ويحكيوا على لي تروك انت تسكتي وتقعدي دايره هكا وخايفه يسقسيوك تو
parce que t'es incompétente tout simplement. واش ديري سواء تبدلي خدمه في حاجه اللي راكي كومبيتونت فيها واللي تحبيها، سواء الا ما تقدريش اقعدي في الخدمه تاعك مي تعلمي بلوس. كي تروحي للدار اخدمي على روحك، اخدمي ثما في الخدمه ايتو، راح ديجا نون سيلمون حتولي عندك كونفيونس في روحك باسكو تعرفي، اي دو حتحبي خدمتك بلوس باسكو كي ميتريزيو الحاجه نحبوها ميم سي سي با نوتر تروك بريفيري، مي راح تحبي خدمتك كتر من قبل. نعطيكم مثال واحد اخر، اون بيرسون عايش في ليترونجي، on va dire une personne عايش في فرنسا ما يعرفش يهدر بيان فرونسي، يقعد في وسط الجماعه مالكا ماشي عيب، ماشي كعيب، سي نورمال، ما زدناش في فرنسا ايتو دونك ما تعرفش تهدر فرونسي ماشي عيب. مي كاين دي جون دير لهم مشكل نفسي، كاين دي جون ما عندهمش بروبليم، وهذا هو الاصح، سي بيان توجور تخدم على روحك وتتعلم، مي افيري دير ماهوش عيب بون سوا. كاين دي جون شكل لهم هادشي بروبليم، يخليهم ما يهدروش وسط الناس باسكو يخافوا يغلطوا باسكو فوالا. اي بون واش ديري؟ تتعلمي تاميليوري الفرنسي تاعك، تفرجي دي فيلم، تفرجي دي سيري، اقراي غرامير كونجوغيزون ايتترا، tu vas t'améliorer وراح تشوفي. وما تخافيش، il faut pas avoir peur، faut pas avoir peur, c'est la confiance en soi. كاينه une clé importante, j'aurais dû نديرها un point à part, mais il faut pas avoir peur. اهدري بالفرنسي ان شاء الله ما تغلطي، في لونتربريز تاعك اهدري ان شاء الله ما تغلطي، مع لي جون هدري ان شاء الله ما تغلطي خطره زوج ثلاثه من بعد تعلمي من بعد تولي نورمال. دونك فوالا، انا ما نقدرش نقول تال و تال بيرسون عندك تال و تال ديفيكولتي، كل وحده ادرا بروحها وادرا بلا سيتوياسيون تاعها. دونك اقعدي مع روحك، خمي مع روحك شنو الحوايج اللي حاسه روحك ناقصه فيهم، حسب النقص فيهم وحسب اللي الناس خير منك فيهم، احس بيهم، كتبيهم ورقه وستيلو، عرفتي ورقه وستيلو كتبيهم باغ اوردر، شنو الحاجه اللي لا بلوز امبورطونط اللي مقلقاتك بزاف، حتى الحاجه اللي مقلقاتك لو مو، بداي خدمي عليهم وحده بوحده، وما ديريهمش كاع على فوا راكي تكرهي وتقلقي وتفدي وتحبسي. ديري حاجه بحاجه، وماذا بيك تبدي بالسهله، باسكو كي تفوتي ديري وحده، ديري بوين تكوشيه وتقولي سي بون سي في، طلع لك المورال et tu prends confiance en toi, tu prends confiance en toi وتحبي تزيدي ديري لي بوين الاخرين. دونك فوالا، si c'est des trucs réalisables, c'est des trucs qui sont pas réalisables. Par exemple, un حس بالنقص parce que les gens riches et moi je suis pas riche. لازم تسقمي شويه شنقولك، تعاودي نظرتك للامور تبدليها. وي تقدري تخدمي على روحك باش تولي ريش، مي ça peut arriver, ça peut ne pas arriver. En général, c'est difficile. انا مانيش هادوك لي جون تاع الديفلوبمون بيرسونيل اللي نقولك وي تقدري ترقدي تنوضي تفتحي انتربريز تولي ريش et tout. J'aime pas trop vendre des rêves les gens. نعيشوا في الواقع اللي رانا فيه دابور. ديري فيكسي دي زوبجيكتيف لوان، اوكي حابه نولي ريش جو سوي داكور معاك، مي اونتر طون نعيش في لو موند اللي راني فيه، نتصالح مع روحي، نتصالح مع ما سيتوياسيون. دونك فوالا بور هاد لو بوين، ماركي لي بوين رياليزابل اللي تقدري تخدمي على روحك فيهم وخدمي على روحك فيهم، سي لا كلي. Parce qu'en général, il y a un problème de confiance en toi. Ça veut dire que عندك نقص quelque part. وماشي عيب، عندنا كامل نقص، عندنا كامل، واحد ما هو بارفي ماشي عيب، مي ça sera trop bien, tu seras une personne magnifique كي تبداي تطوري من روحك من الأحسن للأحسن للأحسن. دونك فوالا البنات، في لافان تاع الفيديو حنديرلكم كلكو زاستوس ولا كلكو زيدا حيعاونوكم تاني شويه. دونك عندي 3 astuces. الاولى elle est toute simple شويه، c'est une mauvaise habitude والفناها والفوها كلكو بيرسون يمشيو انكليني ويقعدوا انكليني هكا معوجين ظهرهم، هادي تاثر عليك. دونك امشي ظهرك مرفوض وقعدي كي تهدري مع الناس وقعدي ظهرك مرفوض، حيأثر في النفسيه تاعك، حتحسي بلوس دو كونفيونس، و ميم طون لا فوا تاعك، ميم لا فوا تاعك تتبدل.
هذه الحاجة الأولى. وثاني الناس كيخزروا لك حيقيموك بلوس، ما نمشي تشوف الناس ضربت في واحد دارو مفروض واحد دارو ان كيلو. النظرة تاعك ماشي كيف هادوك لي دو بيرسون. الحاجة الزوجة اللي حابة نهضر عليها البنات سي كو حوسوا دي سوليوشن او ليو تقعدوا في لا نيجاتيفيتي وتقعدوا اون سو بلان انا هكا وانا هكا وانا مسكينه وانا ما عنديش وانا نو. او ليو ما نكونسونطريو على البروبليم نروحو نحوسوا دي سوليوشن. ان بتيت اكزامبل تو سامبل، moi je me sens عندي ان سوربوا، حابه ننقص، حابه يكون عندي لو كور دو غيف، حابه نلبس واش حبيت، مي راني قاعده نبكي ونقول انا هكا وانا هكا نسير يجي من نهار ونحبس نو. تقدري مي كلا تقعدي تبكي سا سيغ ريان، سا با با تيدي كونطخ ديبريمي تعشي تاكلي شو تزيدي في الميزان. Ça sert à rien, tu passes à l'action. ترفدي ورقة وستيلو, qu'est-ce qu'il faut faire? Allez, le menu de la semaine, soupe, salade, légumes, sautés, je sais pas quoi. Le menu تاع la semaine تاع sport. نوض درك tout de suite ندير une séance de sport, etc. حاجة واحدة أخرى. entre temps, le temps اللي ننقص في الميزان نحوس لبسة اللي ظهر لي لو كور تاعي بيان, qui n'est pas très moulante ou tendance ou شابة, des accessoires شابين ونكون très très classe وعندي confiance في روحي même avec le surpoids هذا اللي عندي. voilà. donc نحوسوا دي سوليوشن au lieu ما نقعدوا مركزين على المشاكل وعايشين في هذيك لا نيجاتيفيتي. donc la troisième chose اللي حنهضر عليها وهذه لازم ديروها في بالكم مليح سكو بيرسون ني بارفي البنات, كاعنا دي ديفو. دونك ميم هذيك لا بيرسون تشوفها بارفيت بيان, تهدر بيان, انتيليجونت, عندها خدمه بيان, عندها دراهم, elle est loin d'être parfaite. هي تاني راهي تشوف فيك عندك حوايج مليح, انتي برك لي دون تاع تيت تبان لك روحك نو شو نول. نو, ربي قسم لنا كلش كيف ساشي لو. وكيما قلت لكم تحسي روحك عندك نقص في حوايج سقميهم, سي با ترو تار, سي با ترو تار. وراكي مانيفيك, حنا كاع البنات اني مانيفيك, il suffit juste تقتنعوا بهاد الشيء وتعرفي tu te mets en valeur. voilà. donc voilà pour la vidéo d'aujourd'hui البنات. la vidéo خلصت, سمحوا لي طولت عليكم شويه, ان شاء الله تكون عجبتكم. passez à l'action, c'est la chose la plus importante. وإذا عجبتكم لا فيديو خليوا لي دي كومونتير, قولوا لي واش عجبكم واش ما عجبكمش, قولوا لي لي زاستوس تاعكم نتوما الا عندكم. الا حبيتوني نحكي في سوجي واحد اخرين قولوا لي تاني, خليوا لي دي لايك وابونيو لاشين تاعي الا عجبتكم. اي فوالا, وبقى على خير البنات. allez-y, vous êtes magnifique وتقدروا تنجحوا في هاد الدنيا, ديروها مليح في راسكم. شوي جست شويه تاع لا فولونتي, شويه تاع الخدمه, et c'est tout. voilà, bye bye les filles.